قرار لجنه التظلمات التاجيل لتاني مره على توالي البت في مباراه النادي الاهلي ونادي الزمالك بعد انسحاب النادي الاهلي امام نادي الزمالك وتم خصم 3 نقاط المباراه فقط لا غير، مع ان المفروض يتم خصم 3 نقاط نهايه السيزون. ودوت طبعا القرار اللي تم تاجيله اليوم 15 مايو. اشمعنى يوم 15 مايو بالتحديد وبالاخص؟ عشان ساعتها هيكون يتلعب مباراه نادي الزمالك ونادي بيراميدز، وساعتها هيكون يتحدد الدوري بنسبه 90% هو رايح فين. وطبعا المباراه يوم 13، عشان كده القرار اتاجل يوم 15. واشمعنى يوم 15؟ عشان ساعتها برضه هيكون القرار اتطبخ، ومستنيين يشوفوا النادي الاهلي محتاج ايه وعاوز ايه عشان يطبخوا القرار ويطبخوا القوانين ويطبخوا اللوائح على مقاس النادي الاهلي بالظبط، عشان الاهلي ياخد الدوري غصب عن التخين. وعشان كده انا بقول ان النادي الاهلي نادي الدوله، وهو نادي النانوس اللي كل الدوله واقفه في ظهره، وكل مؤسسات الدوله واقفه ورا النادي الاهلي. ومع ان النادي الاهلي مال وكل حاجه وراه، مش محتاج اي حاجه عشان يكسر اللوائح ويخترق اللوائح. لا، ده دلوقتي كمان بيحضروا له لوائح وقوانين مخصوصه على قده عشان يعرف ياخد الدوري. لا، لازما زي ما اتطبق على نادي الزمالك اللائحه واتطبقت عليا بالظبط واتخصم مني 6 نقاط، لازم تطبق على الكل. ما يبقاش النادي الاهلي النادي الاوحد هو نادي الدوله اللي مش عاوز يطبق عليه اي حاجه. عشان كده انا بقول لك الله يا زمالك، لك الله يا زمالك. وعشان كده بقول لك نادي الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر.